ولمعرفة آخر تطورات ومستجدات الحالة المدارية لبنان ينضم إلينا من المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة مراسلنا فارس بن جمعة الوهيبي. فارس، بعد التنبيه السادس الذي أصدرته الهيئة العامة للطيران المدني قبل 12 ساعة، هل صدر عن الهيئة تحديث جديد للحالة المدارية في بحر العرب حتى الساعة؟ نعم قيس، نوافيكم من هنا من المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة بالهيئة العامة للطيران المدني لمعرفة معطيات الحالة المدارية لبنان التي صنفت كعاصفة مدارية، والتي دخلت إلى أراضي الجمهورية اليمنية الشقيقة، وأيضا أثرت على سواحل محافظة الظفار. حقيقة في انتظار البيان الختامي خلال الساعات القادمة الذي لن نحصل عليه حتى الآن، ولمزيد من التفاصيل ينضم معنا في هذه اللحظات محمود بن راشد الخياري، رئيس قسم التنبؤات الخاصة بالمركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة. محمود، لو تضعنا في الصورة وتذكر لنا أيضا المناطق التي سيعبر فيها هذه الحالة المدارية خلال الساعات القادمة، وتحديدا الأراضي العمانية. نعم، طبعا الحالة المدارية بدأت بالفعل العبور اليابسة في الأراضي اليمنية باتجاه محافظة المهرة. أثرت بأمطار غزيرة على محافظة ظفار. يمكن شهدت ولاية ظلكوت أعلى كمية من الأمطار لحد الآن، تمثلت فيما يقارب من 89 ملم. كذلك ولاية سدح سجلت ما يقارب من 70 ملم. التوقعات باستمرار الأمطار خلال اليوم وارد جدا أمطار غزيرة، وخصوصا على المناطق الساحلية وكذلك المناطق الغربية من محافظة ظفار. كميات الأمطار المحتملة أن تهطل خلال الساعات القادمة أمطار غزيرة قد تتعدى 50 ملم خلال اليوم. بالنسبة للعاصفة المدارية تستمر حركتها في الأراضي اليمنية باتجاه الربع الخالي. سرعة الرياح من المحتمل أن تقل سرعة الرياح تدريجيا أثناء العبور، وقد تصل إلى منخفض عميق خلال الساعات القادمة، وبعدها بشكل كبير قد تنخفض إلى منخفض مداري قبل أن تبدأ في التلاشي. ما هي أبرز الولايات التي ممكن أن تتأثر خلال الساعات القادمة؟ تحديدا الولايات الساحلية وكذلك الولايات الغربية من محافظة ظفار من المحتمل أن تشهد أمطار غزيرة. تستمر الأمطار كتأثيرات غير مباشرة كتأثيرات مباشرة خلال الساعات القادمة، وبعدها اليوم غد راح تتأثر بتأثيرات غير مباشرة، وبشكل عام تستمر الأمطار على معظم المحافظة. طبعا هناك حديث الآن حول تأثر المحافظات الشمالية للسلطنة بأخدود، هل هو من جراء تأثير الحالة المدارية؟ نعم، طبعا الحالة المدارية تؤثر على الجنوب بشكل عام، السواحل اليمنية العمانية، في حين هذا الفصل أو هذا الموسم هو موسم المنخفضات الشتوية القادمة من حوض البحر الأبيض المتوسط. ممكن نشهد بداية تدفق بعض هذه الأخاديد خلال الأيام القادمة بمشيئة الله. شكرا محمود. كان معنا محمود بن راشد الخياري، رئيس قسم التنبؤات الخاصة بالمركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة بالهيئة العامة للطيران المدني. ويستمر العمل هنا في المركز خلال الساعات القادمة، وسنوافيكم بكل المستجدات خلال النشرات القادمة إن شاء الله. إليكم الكلمة هناك في الاستوديو لاستكمال ما تبقى من النشرة. مراسلنا فارس بن جمعة الوهيبي، كنت معنا من المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة. شكرا جزيلا لك ولضيفك الكريم.